اكبر وبدر الهواشم والحسين ويا علي الاكبر وبدر الهواشم والحسين ويا القاس علي يطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه طلع كل وبخت عند الطلع سالم بخت عند الطلع سالم علي الاكبر وبدر الهواشم والحسين ويا القا علي يطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه. للتصوير والمونتاج محمد الخليفاوي ومحمد الزينبي. من بعد عدة نقاط من بعد ذاك الشرح قرر حسين النزال ويطوي وجه الصبح جمع القادة وأمرهم اللي يصح والما يصح شلون قاد حسين عنده أبطال بس كلهم فلح شلون قاد حسين عنده أبطال بس كلهم فلح علي وقاد عندهم مالت الله رقابهم منثورة لله وقاد عندهم مالت الله رقابهم منثورة لله فيهم أصغر بشر عالي فيهم أصغر بشر عالي الأكبر الأكبر وبدر له والحسين ويا القاه على راسي اعيد لك. وطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه ونعم والله. وبخت عند الطلع سالم من بعد عدة نقاط الموفق الشاعر اياد الاخر الصغار من بعد عدة نقاط من بعد ذاك الشريح قرر حسين النزال ويطوي وجه الصبيح جمع القادة وأمرهم اللي يصح والما يصح علي شلون قاد حسين عنده أبطال بس كلهم فليح علي وقاد عندهم مالت الله رقابهم منثورة لله وقاد عندهم بيهم أصغر بشر عالم بيهم أصغر بشر عالم الأكبر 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 بدر الهواشم علي يطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه وبخت عند الطلع سالم آي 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 انكشف وجه الظلام الصبح أعلن جيته سوى طلعة وطلعة وحدة كل بطل من خيمته انكشف وجه الظلام الصبح أعلن جيته سوى طلعة وطلعة وحدة كل بطل من خيمته لقوا العباس قاعد صبر تارس جربته هي لقوا العباس قاعد صبر تارس جربته حسين قال للقمر هاشم ايش قلت ننزل؟ قال له خادم. حسين قال للقمر هاشم ايش قلت ننزل؟ قال له علي تلثموا نفس الفلا تلثموا نفس اللثام وقروا على الجيش السلام تلثموا نفس اللثام وقروا على الجيش السلام سيوفهم خلوها حاكم سيوفهم خلوها حاكم الكبار الكبار على راسي على راسي ارجع له الكبار علي علي اطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه وبخت عند الطلع سالم على راسي ارجع له تسمح لي فدوه الكبار وبدر الهواشم. خذوا صفحة من الزلم. اعتذر عن الإعادة فدوى اروح لك تاخذ من وقت المجلس. ايه الاكبر وبدر الهواشم خذوا صفحة من الزلم. علي الاكبر قال له عمي انت طشر وانا لم. علي الاكبر قال له عمي انت طشر وانا لم. لابن اخو عباس باوع شاف الاكبر مبتسم، راح طشر ارواح قال له الموت بس بيهم يلم. ها قال له اريدك عمي سالم، قال له اريد ابو فاضل يقول لعلي الاكبر، ها قال له اريدك عمي سالم حصتك بكر بن غانم. قال له اريدك عمي سالم حصتك بكر بن غانم، براسه عمك ردني لازم، براسه عمك ردني لا. علي الاكبر وبدر الهواشم والحسين ويا. للتصوير والمونتاج محمد الخليفاوي ومحمد الزينبي. علي يطلع كل من وابن اخوه الجيش كله حاوطوه، وبخت عند الطلع سالم. قاسم وعم الحسين تشوفهم طقا سوا، القاسم وعم الحسين تشوفهم طقا سوا. كربلاء بعين العساكور ضاقت وضاع الهوى، حسين كض سيف ابن اخوه ولما كض سيف انشوى، حسين كض سيف ابن اخوه ولما كض سيف انشوى. على هونك قال له عمي شوية قد نسمة هوى، اي على هونك قال له عمي شوية قد نسمة هوى. علي ارتاح يا وجه الشمس، ارتاح يا وجه الشمس مو وراك انت عرس، ارتاح يا وجه الشمس مو وراك انت عرس. على كيفك قال على كيفك عمي قاسم، على كيفك عمي قاسم. علي الاكبر وبدر والحسين ويا الاكبر.